السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدينا الكرام ومتابعينا من جميع دول العالم. أسعد الله مساءكم جميعا بالخير. النهارده هنتكلم عن إتجار الجوافية، وإيه هي العمليات اللي هتتم على إتجار الجوافية خلال شهر 6. وطبعا زي ما انتم ملاحظين إن ابتدت عندنا التجربة الأولى، ابتدت في عملية التزهير، وابتدى إن يحصل عندي عمليات للعجن. طيب إيه هي العمليات اللي هتتم على الأشجار، وإيه هي العمليات اللي هتتم على التربة؟ العمليات اللي هتتم على الأشجار، المفروض إن أنا هبدأ أول رشة. طبعا هرش رشة كالسيوم بمعدل لتر لكل 600 لتر مياه. وبعد رشة الكالسيوم بحوالي أسبوع هنبدأ برش معانا مبيد عناكب أو مبيد أكاروسي. هنحاول نضيف معدل 250 سم لكل 600 لتر مياه، ونحاول نضيف معاهم معدل لمبادة حوالي 200 سم لمبادة. طبعا دي معايا هتفيد معايا انها هتأثر معايا على العنكبوت، ولو في في اي حشرات اخرى طبعا هتكون بالقضاء عليه. طيب في بعد كده هبدأ بري طبعا او الخدمة على التربة. ايه هي الخدمات اللي هقوم بيها؟ اول شيء طبعا هواظب عمليات الري، ان هتكون عندي عمليات الري حوالي كل 15 يوم. ونحاول نوظّف عمليات الري خلال الفترة ديّة، لإن هيبقى عندي عجْن، عشان أحافظ على نسبة العجْن موجودة، ما أفوّتش من الري عشان ما يعملش معايا كسر تساقط للثمار بعد عمليات العجْن. طيب إيه هي العمليات اللي هاقوم بيها؟ طبعًا المفروض إن أنا هابدأ دلوقتي إضافة سماد البوتاسيوم بمعدل 100 كيلو جرام بوتاسيوم لكل 600 لكل فدان. يعني معدل شكارتين حوالي 100 كيلو. أحاول أضيفهم طبعًا نثر حوالين الأشجار، وأقوم بسقي الأرض طبعًا. أحاول أضيف معدل 2 كيلو هيومِك ل3 كيلو هيومِك لكل فدان. طيب بكده إحنا كده خلصنا إيجار الجوافية وإيه العمليات اللي هتتم عليها. وطبعًا ما تنسوش دعمنا واشتراكنا في القناة حتى يصلكم منا كل جديد. وانتظرونا إن شاء الله في فيديوهات أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.